بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان. هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرات، فيها الأماني سافرات حقا بصدق. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم أعزائي المشاهدين إلى حلقة جديدة من برنامج حكاية ومغزى. قصة حكاها القرآن الكريم في الجزء الثالث، قصة مريم، سنتعرف عليها أكثر وعن مغازيها لكن بعد الفاصل. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. عمران عليه السلام تزوج زوجته وكانوا يعبدون الله ولا يشركون به شيئا. تقدم بهم العمر ولم يكرمهم الله سبحانه وتعالى بالولد. في يوم من الأيام نظرت زوجة عمران إلى عصفور يطعم صغيره، فتحركت غريزة الأمومة بداخلها، فدعت الله بأن يعطيها الله عز وجل الولد. وبعد فترة من هذا الدعاء حملت هذه المرأة ونذرت وقالت لله سبحانه وتعالى أن هذا الذي في بطني سأجعله في خدمة بيت المقدس وفي خدمة دينك. بعد فترة وضعت هذا الجنين، فلما وضعتها فإذ هي أنثى وسمتها مريم وقالت ربي إني وضعتها أنثى وليس الذكر كالأنثى. أراد الله سبحانه وتعالى أن تعيش هذه الطفلة مريم اليتم، فمات والدها عند ولادتها. فذهبت هذه المرأة زوجة عمران بهذه الطفلة إلى الهيكل لتوفي بنذرها، فرآها الأحبار، رأوا هذه الطفلة، فحينما رأوها وضع الله سبحانه وتعالى القبول لها عند هؤلاء الأحبار، فتسارعوا وتسابقوا على كفالتها. فقال زكريا نبي الله أنا أكفلها وأنا أولاكم بها، فزوجتي خالتها. فقالوا لا وتنازعوا، فاقترح عليهم زكريا أن يقترعوا وأن يرموا أقلامهم التي بها الحبر أن يلقوها في نهر الأردن، فأيهم يحمل النهر قلمه هو أولى بها. فرموا الأقلام فأخذ النهر أقلامهم وبقي قلم زكريا عليه السلام، فأخذ هذه البنت
ورباها في حجره وفي بيته حتى كبرت عليها السلام، وأنجبت لنا نبي الله عيسى الذي نعلم كيف أتى وكيف ظهر لنا على وجه هذه الأرض. اليوم مع قصة آل عمران التي حكاها لنا القرآن في الجزء الثالث. نريد أن نقف معكم اليوم على المغازي وقصة مريم عليها السلام. مريم عليها السلام كيف جاءت للحياة الدنيا؟ ذكرنا هذا الأمر في القصة، وأنها جاءت بعد طول انتظار، يعني وهذا يعلمنا عدم اليأس، أن الإنسان حتى لو منع من أو الله عز وجل ما أكرمه في بداية حياته أو في السنين الأولى من الزواج بالذرية، قد يأتي الفرج. وقصة مريم وقدومها إلى الحياة الدنيا أكبر نموذج وخير مثال. أيضا الله عز وجل قال على لسان مريم: نذرت لك ما في بطني. الإنسان ينوي بالذرية التي يكرمها الله عز وجل بها أن تكون هذه الذرية في خدمة دين الله، في خدمة الإسلام والمسلمين. هذا يمكن من المغازي الجميلة في هذه القصة. وكملت الأم قبل أن يأتي للدنيا مني قبل أن يأتي للدنيا وهي تنوي الخير، إنه إذا جاء سيخدم دين الله عز وجل ويكون بإذن الله منهاج للناس، وسيكون وفوق هذا تقول ربي تقبل مني. لكن في مغزى جميل، أن امرأة عمران جلست فترة طويلة ما تنجب. هل الإنسان يقف؟ وكثير من الناس ترى في هذا الزمن يتمنى الابن ويتمنى البنت، يتمنى أن يأتي أطفال يلاعبهم. الإنسان يدعو، يسأل الله عز وجل. حتى زكريا كان يسأل الله عز وجل وهو في المحراب إلى أن أتى فالبشارة من الله يبشرك بيحيى. فلذلك الإنسان الذي قدر الله عز وجل عليه عدم الإنجاب، اسأل الله، لا تفتر، لا تمل، لا تكل، اسأل الله في الليل وفي النهار. ترى الله كريم، لكن يحتاج الله عز وجل أن يرى من عبده التضرع. شيخ موسى، سبحان الله، في مغزى عجيب. أسأل الله القبول يا إخوان. اللهم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا. سبحانه وتعالى. والله يا إخوان عندما يأتي القبول من الله أبشر بالفتوحات منه سبحانه وتعالى. وهي أصلا لما نذرته لله عز وجل كان تظن أنه سيكون ولد، فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى وليس الذكر كالأنثى. لكن شوف سبحان الله، الإنسان ما يدري فين الخير. بعض الأحيان الواحد يتمنى الولد ما يبغى البنات، وما يدري الخير فين، هل في الذكر أم في الأنثى. هذه الأنثى أصبحت ماذا؟ أنجبت نبي. الله أنجبت نبي، ما حد يدري الخير فين بيكون. سبحان الله. وليس الذكر كالأنثى، ما تدري، قد يكون الله عز وجل يعطيك ذريتك كلهم بنات يكونون سبب في سعادتك في الدنيا والآخرة، وقد تكون الذرية كلها أولاد يطلعون عيونك مثل ما يقولون صراحة. لكن الإنسان يسأل الله عز وجل الصلاح والخيرة. نعم، وأن يلطف فيه لطف الله عز وجل، اسم الله اللطيف، أن يلطف بك فإذا لطف الله عز وجل سبحان الله. من المغازي فكفلها زكريا. وهنا يا إخوان ناخذ فائدة في الكفالة، أن الإنسان سبحان الله يعني يكفل يتيم، يكفل يتيمة. يعني النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أنا وكافر اليتيم كهاتين في الجنة. هو اللي رباه مع أنه ليس أبوها. سبحان الله. فأشار بالسبابة والوسطى كهاتين في الجنة. فالإنسان سبحان الله يعني يكفل يتيم. وبعدين حتى قضية الكفالة الآن الأيتام ليس بالضرورة، يعني جزاهم الله خير الجمعيات والمؤسسات في جهد في قضية كفالة الأيتام. أنت قد تكفل يتيم برعاية يعني ومتابعة حثيثة وقريبة. قد يكون والله معك ساكن في البيت، قد يكون والله مثلا في بيت قريب منك مثلا، وأنت تتكفله وتتعهده وتعطيه ويعني وتهتم فيه وتدرسه. قد يكون في حيك، صح؟ حتى الإنسان إذا ما وصل للكفالة يعني يحاول أن يكون يرمي بسهم في إنه يساعد اليتيم. يا شيخ مسح الرأس اليتيم هذا أجر عظيم عند الله عز وجل. أيضا تفضل. أيضا الله عز وجل قال بعد ما أنجبت مريم، وأنجبت مريم عليه السلام عيسى عليه السلام، نفخ الله عز وجل فيها الروح، وأنجبت عيسى عليه السلام.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها، قال يا مريم أن لك هذا؟ قالت هو من عند الله. من عند الله هنا نسب الفضل لله، نحتاج نتعلم هذا الأمر. الواحد ينسب كل خير هو فيه لله عز وجل، قل هو من عند الله. فصاحة، بلاغة، علم، شهادة، مال، زوجة، سيارة، قل هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. كل ما زاد الاعتراف والافتقار لله عز وجل ورد الفضل لله عز وجل، كل ما زادك الله ورزقك بغير حساب. دقيقة مع الشيخ عبد الله بعدين نختم معك دقيقة. أيضا هنا التوكل، لما قالت إن الله يرزق من يشاء بغير حساب، فطن هنا زكريا، لأنه زكريا يتمنى الابن. هنالك دعا زكريا ربه، قال ربي هب لي من لدن، لأنها قالت هو من عند الله، فكأنه درس، إن الله يرزق من يشاء بغير. هنالك دعا زكريا ربه، وأخذ منها أسلوب المحراب، فكان جاءته الملائكة تبشره وهو قائم يصلي في المحراب، ودخل على زكريا فين؟ دخل على في المحراب. إذا تريد أن الله يستجيب دعائك، اثبت، الزم المحراب، الزم الصلاة، الدعاء. والمحراب هنا المقصود فيه شنو؟ مكان العبادة والصلاة، والمكان يعني المصلى أو المكان العبادة. أختم يعني بفائدة أبو تميم. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال العلماء فاكهة الصيف في الشتاء، لا إله إلا الله، وفاكهة الشتاء في الصيف. ثم قالت قيل لها أن لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. ما هي الآية أو الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ آية تأثرت بها كثيرا. الله عز وجل يقول إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء، هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. آية هي دعاء كان يدعوه الراسخون في العلم، وأنا أكثر هذا الدعاء. يقول الله عز وجل ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أكثر هذا الدعاء. آية في هذا الجزء تدل على رحمة الله عز وجل بعباده. فمن رحمة الله عز وجل بنا أنه في كتابه الكريم حذرنا من نفسه، فقال الله ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. هذه هي الآيات التي استوقفتهم. يا من تشاهدنا الآن، ما هي الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ شاركنا الآن عبر هاشتاج حكاية ومغزى. بهذا أعزائي المشاهدين نصل وإياكم إلى ختام هذه الحلقة. نلقاكم في حلقة جديدة من برنامج حكاية ومغزى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان، هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا.